السلام عليكم ورحمة الله ومرحبا بكم أصدقائي في هذا اللقاء. نتكلم اليوم عن جالكسي تاب S2 وعمل مراجعة سريعة للجهاز واستعراض لمحتويات العلبة. قبل البدء أتمنى منكم الاشتراك في القناة وتفعيل زر الإشعارات ليصلكم كل جديد ودعما منكم للقناة. أصدرت سامسونج نسختين من تاب S2، نسخة ال 9.7 إنش ونسخة ال 8 إنش، وبين أيدينا نسخة ال 8 إنش. مواصفاتها: شاشة 8 إنش من نوع سوبر أوموليد، ونسبة الشاشة الريشيو تكون 3:4. معالج 8 النواة، 3 جيجا بايت رام، 8 ميجا بكسل الكاميرا الخلفية مع 2.1 ميجا بكسل الكاميرا الأمامية. توجد نسختين، 32 جيجا بايت أو 64 جيجا بايت من الذاكرة الداخلية مع إمكانية تركيب ذاكرة خارجية. البطارية 4000 ملي أمبير، ويحتوي الجهاز على قارئ بصمة. انبوكس سريع. تحتوي العلبة على الجهاز التاب S2، وأيضا يأتي في العلبة الشاحن وكتيب الإرشادات وهيدفون ومفتاح السيم كارد. طيب، بسم الله. وزن الجهاز تقريبا 389 غرام، وهو خفيف جدا، وسمكه 5.6 ملم، رفيع نوعا ما. السماعات ستيريو في أسفل الشاشة مع منفذ للشحن ومنفذ صوتي. المنفذ الصوتي 3.5 3.5. الجهاز عملي جدا ورائع في الاستعمال، ويدعم النوافذ المتعددة. كذلك نظام الجهاز يأتي مع لوليبوب، مع إمكانية تحديثه إلى الأندرويد مارشميلو وحتى الإصدار السابع من الأندرويد. طيب، طبعا أنا سبق وفتحت هذا الجهاز وقمت يعني استعماله لفترة. يعتبر هذا الجهاز جهاز يعني راقي بالاستعمال. بطاريته تستمر معك طوال اليوم، نوعا ما طبعا حسب الاستعمال. كما أخبرتكم يدعم النوافذ المتعددة. يعني سعر الجهاز حاليا أعتقد $300 أو أكثر بقليل، يعتمد على يعني نوع المتجر الذي تقوم بالشراء منه. إذا كان لديكم أي سؤال حول الجالكسي تاب S2، لا تترددوا بالسؤال، ترك التعليق. كان هذا كل شيء. إذا أعجبكم الفيديو لا تنسوا الاشتراك والإعجاب والمشاركة. شكرا لكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.